والله ليه اي زول متقاعد ليه عندي مشروع ياكل الاكتفاء الذاتي، بياكل دجاج او جداد يوميا مجانا لمدة شهر. كيف؟ جدادتك في يومك مضمونة. خط طبق بيض تحتك لمدة 30 بيضة، خطة تحتك لمدة شهر، بتفقس 20 يوم، بتفقس، ربيهم، إذا فقسوا خط الطبق الثاني وربيهم. امشي تجي بعد 3 شهور بتلقى الصيصان كبروا، تبدا تاكل من اللي الكبر والبيض تحتك، يعني تاكل جدادك من عرق جنيتك. ده الحاصل يا اخواننا. في ناس في غفلة، ما دارين، ما عارفين. شغل مخك، تاكل جداد، سخن جعباتك، تاكل جداد عديل. لا اخواننا متقاعدين، ما تقعد تمد ايدك داير سكن، داير ارض. لا يا اخي، الحكومة فاضية لك؟ يا اخي الحكومة ما فاضية والله، عندها اشغال وعندها امور سياسية وعندها محاربات مع سنة وشيعه وهناي. يا اخي العالم مستهدف، المسلمين مستهدفين، السنة مستهدفين، نحن في استهداف. اسرائيل دايرة تاكلنا، الامريكان دايرين يشفطونا، الشيعة دايرين يدقونا. يا اخي ما ممكن وانت قاعد اتغام بغنى. والله مشكلة كبيرة جدا، احنا بنواجه مشكلة يا اخواننا. لكن انت استفهام كمسلم كعربي. السلام ورحمة الله. والله كنت خادم حرمين ولا شنو؟